ميت اهلين بهالعين، سبت واحد وتنين، بنركبك على الترين، بنشغل لك عدادين، بنقول لك يا ميت اهلين وسهلين. الله يسلمك يا طيب، الله يعزك. الاسم بلا صغرى؟ صالح العيسى. انا يعني عم اقول اكو فد احتمالين، يا اما انك من الدير يا اما من العراق. والله اخوك من العراق، من بغداد والله. يا ميت اهلين وسهلين بشعب العراق، الله حيو شعب العراق. من وين؟ من بغداد يا طيب. الله محيي بغداد لاجلك. الله يسلمك. شو بتشتغل حضرتك؟ مطرب. لا. أيوة. النغم العراقي شغله فوقانيه بدك تسمعنا، معناتها ما بيصير. شو اسمعك حبيبي؟ حسمعك هسه موال محمداوي. الله يحسن حمده، ايه هذا اخو السبعاوي عنا يعني. ايه الله يحسن سبعك ان شاء الله. الله يسلمك. حلوه، هات لنشوف جود عمي صالح جود. الله يخليك. حسمعك يابا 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 يابا، يسألوني بالغربة منين أنا ومن أي بلد أصلي، ويسألوني ليش تغربت عن السبب، سألوني يا يمه وش جاوبتهم؟ أنا حرت مدري ايش أجاوبهم يابا، وحرت مدري مدري ايش أقول لهم، وأنا الناس الوفية لهم، وانا الناس الوفية لهم. شو اسمك بلا زحمة؟ بلا زحمة ابو جانتي، وبالزحمة حدو. حدو حبيبي ابو جانتي. وانا الناس الوفية لهم برخيص الثمن باعوني يا ابو جانتي، باعوني باعوني. حاشاك يا عمي صالح حاشاك. انا كلداني الاصل، اشوري الفصل، يبا كردي الملامح، تركماني العزم، سرياني سرياني الصبر، أرمني العشق، ودم العروبة اللي يجري بشرياني، والله بشرياني. الله حي العروبة عمي لاجلك. أنا ابن شيخ الطريقة وتكية الأحرار، أنا ابن الصديق والفاروق وذي النورين، وحيدر علي الكرار، وجدي الرسول الأعظم الخلاني، أحب عيسى المسيح وقلبه النوراني النوراني. أنا بن دجلة العظيم وتربته ومايه، أنا الما نسيت الغربة يا أبو جانتي ولا غيرت حكاية حكاية. يبا من أضحك ضحكتي تفرح ولاية، ومن أبكي ما ينزل دمع قطرات من الفرات تنزل عيوني، وانتم عيوني وانتم عيوني. لك يسلم هالتم يا سيد صالح، يسلم هالتم. ان شاء الله هيك بترجع لديارك سالم غانم وبتشوف اهلك ببغداد. لك والله نحن بنحبكم، شعب واحد نحن وياكم، الله وكيلك بنحس فيكم، تشبهونا انتم. الله يعلم يا ابو جانتي، والله نفس الشعور بدنا نعيشه احنا، وكانما احنا ببلدنا بالعراق يعني، ولا حاسين بشيء اسمه غربه، الله يعلم. امانه الله يا سيد صالح، اي شيء بيلزمك هون بسوريا وبالشام اعتبر لك اخ اسمه ابو جانتي، انا حبيتك من صمصوم قلبي. والنعم منك يا ابو جانتي، والله ونعم الاخ، وبارك الله بك، وربي يكثر من امثالك ويحفظك ان شاء الله يا طيب، الله يحفظك ويسلمك ان شاء الله، ممنونك انا. شو عم تساوي؟ علي ما علي، ما راح اخذ منك ولا فرنك. ما يصير ابو جانتي، هذا حقك هذا. لا عمي بصير، خلص اتكل على الله، روح عمي روح. الله يحفظك ويسلمك يا ابو جانتي. الله وياك، الله وياك اغاتي. هلا، امان الله. يا ترى الحب هون ولا مو هون؟ هون.